مصطفى كاتب. محمد بن قطار. انا هنا، انا هنا، ايوه رانا هنا، رانا هنا، والدنيا مازالها طويلة. رانا هنا، رانا هنا، رانا هنا، والدنيا مازالها طويلة. شابة هذه، ربي يحفظكم وربي يستركم ان شاء الله. هيا هيا زيدوا لنا واحدة. قولوا لي بصح كي لكم هنا مسيو فرحات. انا نقول لك، شنو نقول لك مسيو فرحات، الله يطول عمرك، جمعتنا، شوف الشرق، الغرب، الوسط، الجنوب، كلنا رانا هنا. نتمنى لك ان شاء الله طول العمر، والله ينجحك والله يوفقك والله يوفق كاع خواتاتي اللي راهم هنا، وان شاء الله نزيدوا نتلاقاو في اعمال من المغنيه، من الطباخه، لا يقولوا الشيف، يقولوا الشيف. Oui. انا بالنسبه لي فرحات، فرحات فنان. نقول لكم علاش فرحات فنان، فنان بمعنى الكلمه، au sens propre du mot. علاش؟ parce que تحياتي كاملة avec tous mes respects لهاد المصممين كاع، ما كاش اللي تفكر وقال ندير les tenues تاع الجزائر كامل، tradition تاعنا، ولمن les grands artistes، الفنانين. شوف. Madame Bahia Rajdi, c'est son idée. أنا j'ai adoré parce que généralement ما نهضروش على la nouvelle génération، على l'ancienne génération. انا نهضروا على الفنانين تاعنا اللي هاد المره، c'est-à-dire درنا لقاء، تلاقينا. خليني من les tenues، يعطيك الصحة على les tenues، rien à dire، الله يبارك، ما شاء الله، الخدمة تاعك تهبل، ربي يخلي لك هذوك اليديدات كي انت كي le groupe تاعك. Mais le plus important، لمنا لما entre guillemets luxe. Oui. Alors merci Farhat, merci Lala Fatma, Lala Zahra, L'équipe كاع. الله يرحمك يا لاله الزهراء. الله يرحمك يا لاله الزهراء. الله يرحمك يا لاله الزهراء. ربي يخليها ان شاء الله. سيا نقول لكم خطره في الشهر، نقول لا لا، نديروا خطره في 3 شهور، معليش نتلاقاو. على سماع القاعة. معليش باش ما انا جي هاي خدمتك نديرها. يلا انا معاك. انا نظن ندير فيها. تعرفي نجيب دربوكه ونجي انا عليا، ولا دربوكه ولا تعرف. ولا دربوكه وانا نشطح وانا نشطح. وعلى هاد الثلاثة. هيا جيبوا اللي حبوا يقولوا له vous êtes encore jeune، vous êtes beau. لا لا، فنان، لانه فنان، فنان حساس لدرجة كبيرة لما يقول الانسان.